أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. ما شاء الله. الله سبحانك يا رب. الله أكبر. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا فقال الله بارك الله. وأحسن كما أحسن الله إليك. أحسن الله إليك وأحسن إلى من أحسن إلينا. ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. ما شاء الله. الله. قال إنما أوتيته على علم عندي. نعم. أمين. يا سلام. سلمنا يا رب. قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا. ما شاء الله. افتح عليك. ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون. الله أكبر. الله. إنه لذو حظ عظيم. الله. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. شرح الله صدرك. ولا يلقاها إلا الصابرون. الله. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. نعم. فتح الله عليك. وما كان من المنتصرين. الله الله. الحمد لله. سبحانك يا رب. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر الله. لولا أمن الله علينا لخسف بنا وكأنه لا يفلح الكافرون. لولا أمن الله علينا لخسف بنا وكأنه لا يفلح الكافرون.